السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم ان شاء الله كنتواجدوا في مدينة طنجه. بالنسبة لهاد appartement هادي الثمن ديالها همزه وجد مناسب. بالنسبة للناس اللي كيفكروا ياخذوا appartement تكون مفرشه وتعاودي تكريها مثلا اليومي او الشهري، هذه همزه بين يدك، الثمن جد مناسب. كما كتشوفوا appartement تبارك الله ما شاء الله زوينة بزاف، مأثثه من جميع الاثاث ديالها، كلشي فيها جديد. هانتوما كتشوفوا بين عينيكم. هذه دوش كبير كما كتشوفوا، appartement فيها ثلاثة د البيوت وصالون كبير، فيها دوش، فيها كوزينه كبيرة، مأثثه من جميع الاثاث ديالها. كما كتشوفوا معنا هذه la cuisine، ثلاجه مازال جديدة بالسكوش ديالها. الكوزينة كما كتشوفوا او المطبخ بلاكارات ديالها، بلابادوره، بال potager، بكلشي ديالها. يعني غير غادي تخلص تكاتب مع مولاها تصبح تكريها او لا تسكن فيها، علاش لا. هانتوما كتشوفوا همزه بين يداكم. هذا صالون كبير كما كتشوفوا، هذا بلاكار ديال الاحذية. هنا عندنا كما كتشوفوا التلفزيون كبير بالطبله ديالو. هنا بيت نعاس بالبلاكار ديالو. كما كتشوفوا جات رائعة مشمشه مهويه، فيها تقريبا قولوا 80 متر، يعني ناقصها شي مترو او متر ونص بحال هكا. المهم شي 78 والباركوات ما محسوبينش. هذا بيت الثاني كما كتشوفوا ديال الاطفال، بالماريو ديالو، بالكاماس ديالو، بالفروشه ديالو كما كتقولوا نتوما، يعني كل واحد كيفاش كيحسب اللغة ديالو. كما كتشوفوا البريزات فيهم رائعين جدا، فيها الاصلاح ديال اليوم، كل شيء جديد، كل شيء يعني الزليج simple، صباغه زوينة. هذا البيت الثالث كما كتشوفوا جوج ديال السراجم فيه مهوي. الدار ما كتغمشي، جات في الطابق الاولي. اللي بغاها يتواصل معنا على الرقم اللي على الشاشة. مرحبا والف مرحبا.